عليكم، اهلا وسهلا. كي درتو؟ مزيان؟ اموركم بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نخدم معكم تحلية كتجي غزاله للسحور، ما نقول لكمش عليها. نبداو بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. عندي في المقادير عندي تفاحة كنحيدوا لها العلفه ديالها وكنقطعوها بقشورها، كنطحنوها مع الحليب. انا عندي تفاحة في نص لتر ديال الحليب، غنطحنها مزيان وغادي نصفيها في كاسرونه. نعصروها مزيان بديك بشي معلقه ولا شي خشبه ولا شي حاجة، صافي. وكنزيد انا نكمل نص لتر، لحقاش انا هذيك الطحانه ديالي باش كنطحن ما كبيراش غير صغيرة، صافي. غنكمل انايا نص لتر الحليب كامل ديالي. غنزيد معلقه ديال السنيده، درت انا غير معلقه بركة، لان باش ما حيت التفاح حلو صافي ما عندك علاش تزيدي السكر. درت معلقه ديال السكر، معلقه ديال النشا، وعندي واحد ال sachet ديال flan caramel. نخلطهم بارد في بارد في الكاسرونه، يعني قبل ما ندخلهم فوق العافية نخلطوهم مزيان. الا خلطتهم فوق العافية راه غادي يسخن الحليب وغادي تكلل لكم ديك النشا وغادي ما تذوبش. خلطوها مزيان قبل ما تحطوها فوق العافية، خلطوها باردة وحطوها عاد فوق العافية. وملي تحطوها فوق العافية ما تحيدوش يديكم على التحراك، لان غتلصق لكم من التحت وغادي تعطيكم الطيبة ديال الحراق. لهذا تبقاو تحركوا وما فوق العافية، تحركوا حتى كتعطيكم ديك يعني شوية الحليب بدا يختار، يعني كيبقى يبقبق شوية، كيدير بقبق. هانتوما غتشوفوا البقبق من جد، انا البقبق المهم كتبقبق فعلا. صافي نحبسوا العافية، نطفيو ونجيبو الكويسات ديالنا ونخويوها في الكويسات اللي بغينا، اولا زليفات اولا فاش ما كان. هانتوما شفتوا التبقبيق اللي قلت لكم كان التبقبيق اليوم. صافي خويتها انا في كيسان، عطاتني انا 4 الكيسان ولكن الكويسات عامرين ما شاء الله. غنخليها نحتفظ بهم يبردوا وندوز نصاوب ال dessert اللي غنزينهم من الفوق. خديت تفاحة قطعتها، حيدت لها القشور، قطعتها في مقيله، درت رشيشه د الملحة ضروري كتعدل لك الذوق. درت شوية ديال ال vanille، معلقه سنيده ومعلقة صغيرة ديال الزبدة، الزبدة تكون نوع جيد. كنديروها فوق العافية ونخليوها انا غير مزربه الفيديو. كطيب ديك التفاحة وكتجي بنينه بديك الزبدة وديك ال vanille ما نقول لكمش. كنخليوها تبرد ونخرجوا ال dessert ديالنا من الثلاجة من بعد ما يكون بارد. هادشي كتخليوه حتى كتبغيو تقدموه. صافي كنزين انا بداك ال dessert، داك التفاح اللي عسلت، وكنخطط الكراميل. او ها هي التحلية ديالنا واجدة بالصحة والراحة. نتمنى تجربوها. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم. ولا عجبك اختي الفيديو وصلتي حتى لهنا ما فيها باش ديري واحد like وبارطاجي الفيديو مع الاهل والاحباب. شكرا لكم واشكركم بروكا بالصحة والسلامة والتيسير، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو الجاي بحول الله. شوفوا ال dessert كي داير عاقد غزال ما نقول لكمش عليه، رائع. bye، نتلاقاو في الفيديو الجاي بحول الله.